مكون بيبقى تحت رجلينا واحنا مش مقدرين قيمته، يعني حاجة مش هندفع فيها ولا مليم، وفي نفس الوقت النتيجة بتاعتها احلى من اغلى سكراب ممكن تشتروه في حياتكم. طبعا انا بتكلم على سكراب رمل البحر. انتوا مش متخيلين ده حاجة سحرية ازاي. بس قبل ما نبدأ انضموا لعيلتنا، اعملوا سبسكرايب، فعلوا الجرس عشان يوصلكم كل الفيديوهات، ولايك للفيديو ده على السريع. وحشتوني جدا جدا جدا. النهارده عايزه اقول لكم على سكراب البحر، وهنعمله بطريقتين، او هنشوف لو احنا عاملين مشروع نقدر نعمله ازاي بشكل تجاري، وهنتكلم عن الصلاحيه، وهنتكلم محتاجين ليه ماده حافظه ولا لا. وعلى الناحيه التانية لو احنا مش عاملين مشروع وعايزين نستفيد من المكون اللي هو فور فري ده، وفي نفس الوقت سحري، ازاي نقدر نستغله علشان نحل بيه مشاكل كتيرة جدا جدا بتبعتولي تسألوني عليها. زي مثلا كتير بتسألوني ريحة الرجل مش احسن حاجة، الكعوب فيها تشققات مش عارفين نحلها ازاي، في جلد ميت، في الحبوب اللي هي في الظهر، ازاي نحلها. فبجد السكراب ده سحري. هنشوف مع بعض دلوقتي المكونات، وكل مكون فيهم قد ايه عظيم يعني، وقد ايه بيحل كل المشاكل تقريبا اللي موجودة في الجسم عامة، والرجلين خصوصا، والروايح اللي مش مرغوب فيها في الجسم في المناطق اللي هي مكتومة، زي ما قلنا مش بتتعرض دايما للهواء. خلينا الاول نشوف لو احنا مش هنعمله، او مش هنروح على التركيبة اللي هي التجارية الاول، مش هنعمله كمنتج يعني زي المنتج اللي هنا ده. يعني ده العلبة دي خلاص انا اوريدي عملتها دي كبرودكت للناس اللي هي عايزة تعمل مشروع. مش راضي يفتح لي. يعني ده للناس اللي هي عايزة تعمل مشروع، ده مش بس الرمل لوحده، لا ده عليه اضافات تانية علشان الناس اللي هي عايزة تعمله بصفة او بشكل تجاري ومنتج يتباع وكده. فمش رمل بحر بس. لو انت بقى مش بتعملي منتج، فلازم تستغلي اي وقت انت رايحة فيه عند البحر وقريب كده من الشط نفسه. الرملة اللي هي قريبة خالص مش بعيدة عن البحر، الرملة دي وانت قاعدة كده تاخدي كده شوية وتفضلي تاخدي منها وتفضلي تعملي سكراب لكعوب رجليكي ورجليكي كلها وايديكي. وكمان ما يفضلش وانت على البحر تعملي سكراب لوشك، علشان ده بيخليه حساس قوي والشمس هتأثر فيه قوي. فبلاش تعملي سكراب لوشك وانت على البحر نفسه، اعملي لايدك ورجلك وكده. انتوا مش متخيلين رملة البحر دي مليانة معادن، والحاجات الافرازات بتاع السمك اللي بيطلعها ومليانة يود وحاجات كويسة جدا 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 للبشرة، وتعتبر معقم طبيعي كده لو عندكم حبوب في جسمكم، لو عندكم ريحة مش كويسة في الرجل، لو في مثلا تشققات في الكعبين او كده، ده بيخلصكم منها تماما. يعني تفضلي 10 دقايق كده تعملي سكراب للمناطق دي، ايدك ورجلك لو انت على الشط نفسه. لو انت بقى مش يعني عايزة تعملي الجسم كله والوشك وبقية مناطق الجسم كلها، فتكوني واخدة معاكي علبة كده وتاخدي شوية من الرمل ده اللي هو قريب من المية زي ما اتفقنا، علشان كل ما تبعده بيبقى الحبيبات بتاعته مش ناعمة واكبر كده، وممكن تجرح لنا بشرتنا. لكن كل ما بنقرب للمية نفسها بتبقى الحبيبات ناعمة جدا، وفي نفس الوقت يعني فعالة قوي كسكراب او كمقشر، بتبقى كويسة جدا جدا، وفي نفس الوقت مش بتأذي البشرة. يعني احسن مليون مرة من اي سكراب داخل فيه سكر او اي حبيبات تانية. فلو انت كمان مش رايحة على البحر او كده، استغلي اي حد من قرايبك رايح البحر وقولي له هاتلي شوية رملة في كيس وانت جاي يعني وكده، يجيب لكم شوية كده وهو جاي. ده بقى كمان هيفيد في ايه لو انتوا هتعملوا منتج، ولو انتوا عايزين بقى تعملوا سكراب لكل جسمكم. طيب تعالوا بقى نروح على الجانب التاني. لو احنا هنعمله كمنتج، نشوف المكونات اللي نضيفها للرمل ده ايه هي، علشان المنتج بتاعنا يبقى يعني فوائده عظيمة جدا وكبيرة جدا، ومش بس الفوائد بتاعة الرمل بتاع البحر نفسه. تمام، احنا اوريدي خلاص عرفنا الفوائد بتاعة الرمل. تعالوا نتعرف على بقية المكونات، وفي نفس الوقت هقول لكم الفوائد بتاعتها، نبقى ضربنا عصفورين بحجر واحد يعني. بس الاول قبل ما نقول هنضيف له ايه، عايزه اكد عليكم دلوقتي احنا رايحين نعمله كمنتج بقى. فالرمل اللي احنا جبناه ده او حد جابه لنا او
اي مكان. الرمل ده هنحطه علشان يجف تماما، متعرض للشمس كده، نفرده على طبق. لما يجف تماما تماما هتنخلوه علشان لو في اي حبيبات كبيره شويه برضو تبقى مش معانا وما تاذيش حد او كده. وخلاص بعد ما نشف ونخلناه هناخد بقى الرمل ده وهنضيف عليه الاضافات اللي جايه. اول اضافه اخترت ان انا اضيفها عليه هي الزيت الاساسي اللي هو السويت اورنج او زيت البرتقال الاساسي. ده فوائده كويسه جدا جدا. زيت البرتقال ده مضاد للبكتيريا وبيعالج حبوب الشباب لو عندنا في وشنا او في ظهرنا او في اي مكان. وبما انه مضاد للبكتيريا فكمان بيخلصنا من اي بكتيريا موجودة بين صوابع مثلا رجلينا، هي دي اللي بتبقى اصلا بتعمل ريحة مش كويسة للرجل، فبتقضي على الريحة تماما. فزيت البرتقال ده بجد تحفة، انصحكم بيه جدا جدا. بس مش هنحطه لوحده، مهم جدا يكون معاه زيت حامل، في زيوت حاملة كده بتبقى مسؤولة ان هي تنشر او هي تشيل معاها الزيت الاساسي ده، علشان ما ينفعش يتحط دايركت على البشرة، يفضل ان هو يكون مخلوط في الزيوت الحاملة دي. فالزيت الحامل مش قصدي حامل يعني، الزيت الحامل اللي انا هستخدمه النهاردة هو زيت اللوز الحلو. زيت اللوز الحلو ده برضو مش مختاراه كده بس، لا هو ليه فوائد عظيمة جدا جدا للبشرة. هو كمان برضو بيحارب حب الشباب ويعتبر معقم طبيعي للبشرة، بيفتح جدا جدا البشرة. حاجتين اساسيين بقى مهمين جدا في موضوع الرجل ده بالذات، ان هو اول حاجة في ضوافر في الرجل، هو بيساعد بقى ان هو يقوي الضوافر بتاعتنا دي، ممكن تستخدموه كمقوي للضوافر كمان. فهو موجود معانا في السكراب، فالمده اللي احنا عمالين نعمل بيها سكراب كده لرجلينا وايدينا وكده بيساعد قوي ان هو يقوي الضوافر بتاعتنا. وميزه كمان قوي في زيت اللوز الحلو ان هو بيقلل من التشققات اللي موجوده في كعب الرجل او موجوده في اي مكان، سواء الكوع بقى، الركب، او اي حاجه من الحاجات دي، اي مكان ناشف بيساعد قوي ان هو يلم التشققات دي. ولو حد عنده خطوط بيضة اللي هي بعد الحمل او منخس ونتخن والكلام ده، بيساعد برضو انه يقلله قوي. فحلو لو هتعملوا سكراب لكامل جسمكم بسكراب الرمل ده مع الاضافات دي كلها، يبقى تحفة تحفة تحفة. كمان هنضيف له حاجة كمان، هضيف له كمان كبسولات فيتامين اي. كبسولات فيتامين اي مضادة للالتهابات وهي مضادة للأكسدة، وكمان بتضيع اي بكتيريا، وبلاس كل الحاجات دي ان هي بتورد كده الجسم وبتعزز قوي الدورة الدموية في الرجل وفي الايد وفي كل الجسم عامة، فبتورد كده الجسم بشكل طبيعي كل ما نعمل مساج وسكراب وكده بيها. فاخدت منها كبسولتين. وكمان هضيف على السكراب بتاعي باودر الالوفيرا. اخترت باودر الالوفيرا علشان لو هتعملوه كمنتج يبقى احنا ما ضفناش اي حاجه فيها ميه، فانتوا مش محتاجين مواد حافظه خالص. وهقول لكم ازاي تعرفوا مده الصلاحيه بتاع السكراب اللي احنا عملناه دلوقتي. مفيش اي حاجه داخل فيها ميه. لو حطيتوا الجل فممكن تحتاجوا ان انتوا تضيفوا ماده حافظه، وهقول لكم ازاي نعرف دلوقتي تاريخ الصلاحيه. فبودره الالوفيرا بقى دي برضو حاجه سحريه، دي بتشيل الجلد الميت تماما اللي موجود عندنا في بشرتنا، بترطب بشكل مش طبيعي. طبعا احنا محتاجين الترطيب بعد السكراب، فهو مع السكراب كمان، فده حاجة حلوة جدا بترطب جدا جدا جدا. وكمان حاجة مهمة قوي برضو، مشكلة بتبقى في الرجل اللي هي ساعات بيبقى في ناس بين صوابع رجليها في زي في التهابات او مجروحين او كده، فبتساعد ان هي تلم الجرح ده او تشيل الالتهابات دي كلها، وبتنشط برضو الدورة الدموية. فزي ما انتم شايفين كده الكولكشن كله او الحاجات كلها اللي استخدمناها، المكونات كلها بتحارب المشاكل اللي موجودة في الرجل خصوصا وفي الجسم عامة. تمام. مع الحاجات دي بقى لزوم الدلع يعني والحاجات اللي هي بتلمع وكده، فهنحط شوية الوان مايكا باودر كده، الجليتر كده فضي. طبعا هو سيف على البشرة، مخصوص للمواد التجميليه وكده. والحاجات اللي انا جايباها من امازون هحطها لكم تحت في صندوق الوصف. لو ما لقيتوش حاجه من الحاجات في صندوق الوصف يبقى انا جايباها من المدينه اللي انا عايشه فيها. فدايما برضو اسالوا على اسواق اللي موجوده عندكم في المكان اللي انتوا عايشين فيه، ممكن تلاقوا حاجات سعرها اقل من امازون، في حاجات على اونلاين بتبقى سعرها ارخص من الاسواق دي. فما توحدوش بس مكان واحد تشتروا منه كل حاجه. تمام. تعالوا بقى نخلط الحاجات دي كلها مع بعض وهقول لكم ازاي نستخدمها.
عشان نعرف بقى تاريخ الصلاحية بتاع المنتج اللي عملناه دلوقتي ده، زي ما انا قلت لكم انا مش حاطه ماده حافظه ومفيش اي حاجه فيها ميه، فانا بشوف كل المكونات اللي انا استخدمتها وبشوف تاريخ الانتهاء بتاعها. يعني مثلا لو الاسينشال اويل اللي استخدمناه هيخلص في شهر 4 مثلا السنه 2000 مثلا 22، حاجه مثلا هتخلص في 7 2023، فلا انا بشوف كله واقرب واحد اللي هو 4 مثلا 2022 ده خلاص يبقى هو ده تاريخ الانتهاء بتاع المنتج بتاعي. تعالوا بقى نشوف ازاي نقدر نستخدمه. عادي بتاخدوا منه كمية صغيرة على قد المكان اللي هتعملوا له سكراب. مثلا لو على الايد ناخد شوية كده نبدأ نعمل بيهم سكراب بحركات دائرية كده لايدينا لمدة من 5 ل10 دقايق، يعني كفاية مرة في الاسبوع. لو رجليكوا فيها تشققات كتير يبقى مرتين في الاسبوع يبقى كويس قوي. لجسمنا يفضل السكراب مثلا مرة كل اسبوعين او مرة كل شهر. فسكراب حلو جدا، والجليتر اللي في الوان المايك ده عامل بيدي كده لما تغسلوا جسمكم او رجليكم او كده بيفضل شويه لمعه كده، او الجليتر دي بتعمل ضي كده بتبقى شكلها حلو جدا جدا وبتدي الجسم لمعه كده جميله. بس كده ده كان فيديو النهارده، اتمنى يا رب يكون مفيد بالنسبه لكم. لو عندكم اي سؤال بليز اكتبوا لي تحت في الكومنتات. هستنى تطبيقاتكم الجميله على انستجرام، شيرها على الستوري، ما تنسوش تعملوا لي منشن فيها علشان توصلني، واشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. باي باي.